بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا بيكم فيديو جديد ويوم جديد. لو أول مرة تشوفي قناتي متنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد أنا بعمل. وحشتوني جدا جدا، بقالي كام يوم ما نزلتلكوش حاجة، بس النهاردة بقى جايلكم بإيه؟ هنعمل كده روتين بسيط. أنا الروتين ده مسائي، أنا قمت عملت الكلام ده تقريبا كانت الساعة 7. تمام. هنعمل اوضه النوم مع بعض، وكل يوم هنعيد على اللي احنا عملناه حاجه، لان برضو يعني في شويه لخبطه كده في البيت. اول حاجه كده قبل ما اتفرج على الفيديو صلي على النبي عليه الصلاه والسلام ودوسي لايك. تمام. بص بقى، اول حاجه كده رحت شلت الحاجات اللي كانت على الكومودينوهات. طبعا علاج البساقط ما كانتش نضيفة، حاجات من دي. برضو كان في كوبايات والكلام ده شلتها قبل الفيديو. المهم بقى هشيل الطقم اللي على السرير ده، بقاله تقريبا 3 4 ايام كده على السرير. تمام. شيلته. الملاية اللي تحت انا مش هشيلها، لان انا بفرش تحت يعني انا بفرش على السرير ملايتين، فالملاية اللي تحت دي نضيفة، اللي هي البيضة دي نضيفة ما فيهاش اي حاجة. المهم قلبت المراتب كده، ما قلبتهاش يعني تنيتها ونفضتها، وبدأت ان انا اعدلها بس على السرير مطرح ما احنا بننام بتبقى معلمة كده. المهم عدلت كده المراتب، وساعات بتتزحلق كده عشان القماش فيه آه، زي بولي استر كده، فساعات بيتزحلق من على يعني المرتبة مكانها بيتغير. المهم عدلتها. هروح بقى ارجع الملاية تاني كده مكانها وافرشها، وهطلع برضو طقم جديد. اول مرة الطقم ده افرشه، هفرشه على السرير. لما بفرش ملايتين على السرير بحس ان لسه برضو الدنيا حر وبنعرق وكده، فعشان قماش المراتب برضو ما يتبهدلش معايا، فهي الملايتين لو اتوسخوا مش مشكلة، لكن القماش المراتب لو اتبهدل بيبقى صعب ان انا لسه هفكه واغسله، يعني موال. المهم بقى رحت طلعت كده الطقم ده وهفرشه. هو حلو، ولونه تقريبا لبني لبني فاتح قوي. المهم فرشته بقى كده وخلصت. في الخدوديات بتاعه اللي انا بفرشها على السرير، وفي خدوديات فايبر. فانا كان الخدوديات اللي هي اكياس الخدوديات كلها البيضة اللي هي الفردانية دي ما كانتش نضيفة، فانا كنت غسلاها. فانا هطلع خداديتين كده بتوع طقم تاني، هفرشهم حطيتهم كمان ورا الطقم، لاني انا كده كده مش عايزين، انا بصراحه مش عايزه انام في اوضه النوم لانها برضو لسه حر، فقلت انام في اوضه الاطفال رطبه شويه. المهم بقى لبست كيس المخده الكبير كده، وهروح البس الخداديات، وهلبس الخداديات التانية كده. خلصت الحمد لله. اوضه النوم ما كانش فيها حاجه قوي، بس هي كانت عايزه تتكنس. قلت يومين كده 3 هبقى امسحها بقى وامسح الدولاب. بس انا يعني حاسه ان الدولاب نضيف، الارض مش محتاجه لانها كل متغطيه كلها بالسجاد. فقلت ان شاء الله يومين 3 كده وهشيل السجاد. هسيق كده، همسح من تحتيه مش اكتر، مش هشيله من الارض يعني. بس هي ما كانتش محتاجه، يعني ما كانتش اوفر الاوضه، ولا كان فيها يعني ان انا تركاها او سايباها وكده. لكن في بقى شغل بره المطبخ. انا المطبخ لا صورته معاكم ولا عملت فيه اي فيديوهات وانا بنفضه كده. بس انا المطبخ طبعا عملت كله، مسحت السيراميك وغيرت كل اللي في الدولاب ده اتمسح، الدواليب اللي هو فوق وتحت، وغيرت المفارش، فالحمد لله يعني. فالمطبخ بس عايز تعاد عليه كده بس. وعايزه امسح السفره بره قدام التلاجة مش اكتر، والصالون برضو هنفضه كده تنظيفه بسيطه عشان برضو ايه يعني ما يبقاش فيه تراب. هنا بقى كان في شويه غسيل انا كنت مطبقاه، فهشيله. شيلته كده في الدولاب. هروح بقى اجيب جلانس اللي هو بتاع الازاز ده، وهبتدي ان انا جبت حته قماشه نضيفه كده ومسحت الازاز، وهحط المفارش. هي المفارش كانت نضيفه ما فيهاش اي حاجه يعني، حتى ما لحقتش، ما كملتش تقريبا اسبوع كنت عامله الروتين في الاوضه وفرشه الاوضه جديد في جديد يعني.
تمام. رحت برضو على الكومودينو التاني كده برضو هبتدي ان انا امسحه. هي المشكلة عندي بس التراب، مع اني برضو مقفلة والله، مش يعني مش سايبة. انا كنت قايله لكم ان انا كنت سايبة الشباك مفتوح وكده يا دوبك السلك، لكن انا والله يعني مشيشة الشباك قافلاه، والستاير حتى معلقاها وكده، بس برضو بيدخل لي تراب، فمش مشكلة، بس تراب مش اوفر يعني، تراب بسيط. رحت بقى كده برضو على السراحة، كان في بس ايه مش يعني حاجات بسيطة كده، مسحتها كده من الحرف. ورحت على البنورة بتاعت المراية برضو، عملتها كده بالمنديل، كانت حاجات بسيطة كده مش قوي يعني. بس جبت بقى شغلت المكنسة، وهبتدي ان انا اشفط كل التراب اللي موجود على السجاد. هو مكان يعني السجاد اللي كان فيه تراب، الارض اللي كانت محتاجة تتكنس بالمكنسة كان تراب بسيط بس من حوالين كده السيراميك. مطرح مثلا لو بنتعشوا بالليل ساعات ببقى عاملة سندوتشات خفيفة كده، يعني بيبقى عاملة حاجات خفيفة، وبعدين مثلا في اوضه النوم ممكن نتعشوا، فالارض بتتبهدل، فهي الارض اللي كانت مش نظيفة. بس شفطت بقى كل كده التراب اللي موجود في الارض، وهلم المكنسة واشيلها بره. انا مش عارفه انا نقرت ليه، بس معلش سامحوني. والله تعبانه وكتر الكلام بيتعبني، فغصب عني والله. فادعولي بقى ربنا يقومني بالسلامه ويرزق كل مشتاق، اللهم امين يا رب العالمين، ويفك كرب كل اسير، ويفك كرب المسلمين كلها في جميع البلاد يا رب. المهم بقى كده رحت جبت المعطر وهعطر الاوضه، وكنت جايبه هنا بخور حطيته بقى كده في المبخره. و وبقى كده الاوضه خلصتها خلاص. قولي بقى ايه رايكم؟ البخور طبعا عامل شغل، انا قفلت الاوضه، كل ما ادخل الاوضه بجد عامل ريحه حلوه قوي. الاوضه خليتها زي الفل، وعدلت الستاره كانت معوجه شويه كده، رحت برضو عدلاها. بس كده يعني، هي الاوضه ما خدتش معايا نص ساعه. كان في شنط في الارض مطرح ما باجي، كنت بطلع منها اوراق وكده، فحطيتها جنب السرير في الارض، عدلت الشازلونج. بس يعني الدنيا ما كانتش متبهدله قوي معايا الحمد لله. النهارده بقى هنعمل حاجه حلوه كده مع بعض. دخلت المطبخ قلت اروق على نفسي بقى، لان انا تعبانه، ورحت للدكتوره فقالت لي الانيميا زايده جدا عندك، فغلط، محتاجه ان انتي يعني شوية. انا باخد الفيتاميناتي وكده، بس برضو ايه الهيموجلوبين نازل شوية، فقلت اروق على نفسي. المهم طلعت كده كيس مانجا مجمدين، هنعمل جيلاتي. انا بحب الجيلاتي جدا. هنا التليفون وقع، معلش متاخدوش في اي بالكم، واعمل على ستاند وقع، فالحمد لله يعني حته من الشاشه اتكسرت، بس الحمد لله يعني شرختين. المهم خلصت بقى كده، حطيت على المانجا كنت حاطه فانيليا، وحاطه عندي موارد، حطيت الموارد، وحطيت حبة لبن كده صغيرين ان هما يخلي المانجا تمشي في الكبة. ممكن لو عايزة تعمليها في الخلاط براحتك جدا، بس انا عملتها في الكبة عشان عندي الكبة كبيرة. انا عملت هنا كيسين، هعمل كمية يعني تقريبا، مش عارفة العلبة اللي انا حطها في الاخر دي بتشيل قد ايه، بس انا عملت كمية كده كبيرة. المهم اهم حاجة عندك اي فاكهة، عندك موز، فراولة، اللي انتي تحبيه. وانا عملت ليكم فيديو قبل كده للجيلاتي عملتها. فاهم حاجه عمل الجيلاتي ان انتي تكوني الفاكهه مجمداها، بس سيبيها بس تفك ثواني كده، بس برضو تكون متجمده، وتضربيها بقى على طول. حطيت لها برضو شويه سكر، مش لازم سكر بودرة، لو انت عايزة تحطي عسل نحل برضو يمشي براحتك خالص. انا حطيت لها بس شوية لبن عشان تمشي معايا في الخلاط. لو عندي كان لبن بودرة ممكن برضو كنت دوبت حبة في كوباية وحطيت. حطي كيس لبن بودرة برضو لو عندك. جبت بقى العلبة دي، وبعدين بعد ما السكر بالمانجا دابوا خالص، والسكر داب خالص، حطيت عليه 2 كريم جانتيه دريم. لو انت عايزه تحطي واحد، لو انت على حسب الكميه اللي انت عاملاها. انا هنا بصوا ما شاء الله انا عامله كميه كبيره. اهم حاجه بقى عشان تتاكدي ان الايس كريم معاكي كويس وطلع معاكي مظبوط، ان هو يبقى عامل شبه الماستيكه كده، شبه الاستيك.
فاهمين؟ المهم بقى هنبتدي كده انضف البولة، وحاملة رشيت كده في العلبة دي شوية رمان كده في من تحت من قاع البولة، من تحت من قاع العلبة اسفة. وبعد كده حطيت جزء وهحط في النص وهحط على الوش كمان. عندك موز ممكن تشكلي بموز، عندك اللهم صل على النبي، اللي هو انا ناسي اسمه، الحاجات اللي بتتحط على الكيك اللي هو بتبقى ملون ده، حطي. عندك شوكولاته شيبس ممكن تحطي. عندك عايزه تحطي فيها كاندي كده، في كاندي كده صغيره ممكن تقطعيها وتحطيها براحتك خالص، اطفالك هيحبوها جدا. المهم مليت بقى العلبه كده وهحطها في الفريزر لمده ساعه، وبتطلع بتاكليها. بس انا صراحه مش هجيبها معاكم يعني، طلعيها وتاكليها وبالف هنا وشفا، بتبقى حلوه جدا ومغذيه جدا، وانت اللي عاملاها بايدك، عارفه نظافه يعني، انت متاكده من نظافه الحاجه ان انت اللي عاملاها. خلصت بقى كده رشيت خلاص عليها، وهروح احطها في الفريزر. هروح بقى كمان كنت مفصصه رمان، هروح بقى اضرب كمان الدكتوره قايله لي على رمان بالبنجر ان انا اكله، اضربه في الخلاط وكمان في بنجر. بس انا البنجر اليومين دول مش عارفه حلو صراحه ولا لا، فهضرب برضو رمان كده. وممكن انتي هو الرمان طلع فاتح معايا، فانتي لو بتعمليه ممكن تحطي عليه لون، لو عندك بنجر حطي له بنجر، بس انا صراحه مش مخزنه بنجر. هروح برضو اضرب كده الرمان، حطيت شويه رمان في الخلاط واحط عليهم ميه وشويه سكر برضو. يعني كلنا عارفين ان العصير بيتعمل ازاي، انا بس بوريكم انا عملت ايه النهارده، كان روتيني عامل ازاي. بس كده. وبرضو بحبه ان هو اكله كده بالمعلقه، بقدمه في الكوبايات كده عادي طول النهار. اللي هو بتحطي عليه ميه بسكر برضو بشويه موارد، وتقلبي السكر كويس وبتسيبيه في التلاجة. الرمان بينزل مزازته في الميه، بتبقى طعمها حلو جدا. هنا انا ما صفيتش الرمان لان انا سبت الرمان شوية، فانا لما سبته في الخلاط كل البذر اللي هو موجود في الخلاط اللي هو موجود في الرمان اسفة، والشوائب اللي موجودة في الرمان دي كلها نزلت نزلت تحت في قاع الشفشق، فهو ما كانش محتاج ان هو يتصفى. هنا بقى زي ما بقول لكم هروح اعمل برضو الرمان زي ما بقول لكم، هحطه في التلاجة يتاكل كده برضو بيبقى حلو ومغذي. الرمان مليان فيتامينات وتقريبا حديد برضو بيبقى حلو. هنا كده بقى وصلنا لنهاية الفيديو، واشوفكم على خير، وادعولي ان ربنا يعفى عني يا رب ويقومني بألف سلامة. هنا كده وصلنا لنهاية الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش اللايك. استودعكم الله في امان الله، مع السلامة.